لماذا خسر الشعوب الديمقراطي هدف في الانتخابات التركية؟ انتهت الانتخابات التركية وبدأ كل حزب وطرف يقيم نتائجها، لذا ينبغي على هدف تقييم أوضاعه جيدا كونه أكبر الخاسرين في هذه الانتخابات من حيث الأصوات والمقاعد البرلمانية. ففي انتخابات حزيران عام 15 حصل هدف على 6,058,489 صوتا، بلغت نسبتها 13.12%، متمثلة في 80 مقعدا برلمانيا، بينما انخفضت نسبة أصواته في انتخابات هذا العام ل 8.78%، وحصل على 62 مقعدا برلمانيا. خسر الأصوات في جميع المناطق، مثال ذلك في آمل انخفضت نسبة أصواتها من 67.03% إلى 60.03%، وخسر مقعدا هناك. أما في اسطنبول فقد انخفضت نسبتها من 12.08% إلى 8.18%، وخسر 3 مقاعد برلمانية هناك. خسر ملايين الأصوات، انخفضت نسبتها 5 وعددا من المقاعد البرلمانية. فيا ترى ما هي الأسباب؟ الخطأ القاتل تمثل في ضياع هدب لقبلته، فخسر هدب الكرد وكردستان من أجل تركيا ومشروع التدريج. ولكن رغم هذا فجميع من صوتوا لهدب هم من الكرد، غير أن الكرد لم يصوتوا لهدب على أسس اليسارية أو الشيوعية أو الإيكولوجية أو الأناركية وغيرها من الإيديولوجيات المختلفة، بل يصوتون لهدب في سبيل إنهاء سياسات الإنكار بحق الكرد في كردستان تركيا وإيجاد حل للقضية الكردية في تركيا. ولو خلت مطالب الحزب من أي حقوق للكرد، فما الفرق آنذاك بينه وبين أحزاب الدولة التركية؟ نعم، ضرب هدب بطموحات وآمال الكردستانيين الذين صوتوا له عرض الحائط، وضيع القضية الكردية تحت شعار التدريج. والكرد لم يعودوا يستسيغون الأفكار السياسية لهدف. الشعب الكردي غاضب وممتعض من قيادات هدف التدريجية والمتعصبة للعنصرية التركية، فليست استراتيجية هدف وحدها هي الخاطئة والمعوجة، بل امتد لتكتيكات الحزب أيضا. فهدف لم يأخذ بالحسبان مطالب الكرد ومصالح في هذه الانتخابات، وتحرك وفق هواه، وتجسد أكبر أخطائه في عدم تحديد مرشح لرئاسة الجمهورية، وهب أصوات الكرد لكليجدار أوغلو مجانا دون اتفاقية سياسية أو المطالبة بأي شيء للكرد. وعوض ذلك لو تحالف هدب مع جميع الأحزاب والشخصيات الكردستانية لكان بالإمكان ترشيح شخصية يتسم بالكردستانية، آنذاك كان باستطاعته حصد أكثر من 10% من الأصوات بكل أريحية، ولا استطاع فيما بعد المتاجرة في بازار سياسي في اختيار رئيس للجمهورية باسم الكرد. لكنه عوض هذا جعل الكرد أتباعا لليساريين الأتراك. نعم، فلا حاجة للكرد في معاداة أردوغان، كما لا حاجة لهم لأن يكونوا داعمين أوفياء لأوغلو، بل هم بأمس الحاجة للنضال من أجل أصغر حقوقهم. ولكن للأسف ضحى هدب بمطالب الكرد من أجل اتفاقاته السرية المظلمة. هذه السياسة لم تضيع هدب وحده، بل ضيعت معه عموم الكرد. فعوض تحالفه مع اليساريين الأتراك المتطرفين كان المفروض أن يتحالف مع الكرد، فتحالف مع تيب والتي لا تخطو نسبة عموم أصوات عتبة 1.5%. نعم، أعرض هدب عن تحذيرات عموم الناخبين الكرد، وواصل مسيرته في التحالف مع اليساريين الأتراك الكماليين الذين يحتقرون الكرد، فخاض تيب غمار المعترك الانتخابي على حساب هدب، ولم يعد أي قوائم مشتركة. على إثرها ذاق الحزب طعم الهزيمة والضياع. نعم، لم يسمع هدب لصوت الشعب ومعاناته ولم يأبه، فرشح من رفضه الشعب. مثال هؤلاء سزاي تمالي التركي، حيث ضمن المرتبة الأولى بين مرشحي هدب في موش، فأبدى الشعب ردة فعل عنيفة نتج عنها خسارة 7,000 أصوات في موش وحدها. فهدب حزب انفصل عن شعبيته وفقد حاضنته الجماهيرية، ولا يأبه إطلاقا لصوتهم ولا تطالب بشيء للكرد، لأن سياساته خاطئة من أسسها. وطالما غرد هدف بعيدا عن سرب الكرد وكردستان، فستتلاحق الهزائم والخسائر وتتوالى. فالكرد لا يريدون التدريج، بل يريدون سياسة كردستانية